في فيديو النهاردة هنتكلم عن فرانك أباجنيل، شاب عنده 16 سنة بس قدر يخدع العالم كله. اتنكر كطيار وكدكتور وكمحامي وفضل هربان من ال FBI لسنين، وقدر يجمع 4 مليون دولار من 26 دولة مختلفة عن طريق شيكات مزيفة، وده كله قبل ما يتم 19 سنة. وبعد ما اتقبض عليه قدر يشتغل مع ال FBI ويكون خبير مصرفي واستشاري، وأصبح فرانك أباجنيل هو أشهر وأجرأ مزور في التاريخ. بنبدأ الفيلم مع فرانك أباجنيل، شاب عنده 16 سنة ساكن مع أمه بولا وأبوه فرانك أباجنيل. وأيوة، الأب اسمه فرانك أباجنيل والابن اسمه فرانك أباجنيل، بس اللي هنتكلم عليه طول الفيلم هو فرانك أباجنيل الابن. بنكون في عام 1963 في مدينة نيويورك، وبتكون عيلة فرانك أباجنيل حاليا ما عندهمش أي مشاكل وعايشين حياة سعيدة. وبيكون والد فرانك أباجنيل رجل أعمال كبير وبيتم تكريمه من المدينة، وبيكون شخص محترف جدا في التحدث وبيقدر يقنع أي حد بأي حاجة، زي مثلا صاحبة محل البدل اللي أقنعها تفتح المحل بدري عن ميعاده عشان يأجر لفرانك أباجنيل ابنه بدلة. وبيكون ماهر جدا في التحدث مع أي شخص. بس المشكلة الكبيرة بقى إنه كان عليه ضرايب كتيرة جدا ومتهم في قضايا احتيال وتهرب ضريبي، فبيضطر يبيع عربيته والبيت بتاعهم وبيشتري بيت صغير يعيشوا فيه، وبتبدأ حياتهم تتبهدل وتتغير للأسوأ. في الفترة دي بيجي عيد ميلاد فرانك أباجنيل ال16، فبيفتح له والده حساب بنكي كهدية لعيد ميلاده، وبيجيب له دفتر شيكات باسمه. بعدها بتوصله أمه لمدرسته الجديدة، وفي أول يوم ليه في المدرسة بيجي طالب معاه في المدرسة وبيزقه عشان يقع ويخلي كل اللي موجودين يضحكوا عليه. فبيتضايق فرانك أباجنيل من اللي حصل وبيقرر إنه هينتقم من الطالب ده، فبيفكر في فكرة يعملها. وأول ما بيدخل الفصل بتاعه بيروح كاتب اسمه على السبورة مستر أباجنيل، وبيقول لهم إن هو المدرس الجديد بتاعهم وهو اللي هيدرس لهم مادة الفرنساوي، وهو أصلا طالب لكن بيعمل كل ده عشان ينتقم من الطالب اللي زقه من شوية. وبيروح مقومه قدام الفصل وبيخليه يقرأ محادثة باللغة الفرنسية من كتاب فرنساوي عشان يفضلوا باقي الطلاب يضحكوا عليه وهو مش عارف يقرأ. وبيعاملوا فرانك أباجنيل بطريقة وحشة جدا وبيقدر ياخد حقه منه. وبيفضل فرانك أباجنيل يدرس للطلاب دول لمدة أسبوع وهو مش مدرس أصلا. وبسبب الحركة دي بيضطر مدير المدرسة إنه يستدعي أبوه وأمه وبيشرح لهم اللي حصل، وبيقول لهم إن فرانك أباجنيل ابنهم كان بيستغل إن مدرسة الفرنساوي مريضة وفي أجازة، وكان بياخد مكانها وبيشرح للطلاب ويديهم واجبات. فبيعتذروا للمدير وبياخدوا فرانك أباجنيل وبيروحوا، وبيكون والده منبهر بيه جدا وفرحان إنه قدر يعمل كل ده. بعدها بفترة بتحصل مشاكل بين أبوه وأمه وبيضطروا إنهم ينفصلوا عن بعض. وبيقول المحامي لفرانك أباجنيل إنه حاليا لازم يختار هيعيش مع مين، أمه ولا أبوه. وبيكون فرانك أباجنيل مصدوم ومش مصدق إنهم هينفصلوا فعلا، وبيطلب منه المحامي يختار دلوقتي هيعيش مع مين. وبتفضل أمه تكلمه وأبوه يكلمه، فبيسيبهم فرانك أباجنيل وبيخرج من البيت وبيجري يركب القطر وبيسيب المدينة كلها وبيروح يسكن في شقة لوحده. ومن هنا بقى بيبدأ مشوار فرانك أباجنيل في النصب. وأول حاجة عملها هو إنه نصب على صاحب الشقة اللي كان قاعد فيها، وكان بيدوله إيجار الشقة عن طريق شيكات، لكن هو ما كانش معاه فلوس في البنك أصلا، فالشيكات دي ما كانش ليها لازمة، فبيضطر صاحب الشقة يطرده منها. بعدها بيروح شقة تانية وبيقعد يفكر إزاي يجيب فلوس عشان يدفع إيجار الشقة دي ويقدر يعيش حياته. فبتجيله فكرة في دماغه، وهي إنه هيعدل الشيكات بطريقة معينة وهيحاول يصرفها، لكن برضه الفكرة بتفشل والبنوك بترفض تصرفها له، وده لأن شكله شخص عادي وممكن يكون نصاب. فبيخرج من البنك وبيكون يائس جدا من حياته، وفي الشارع وهو ماشي بيشوف طيار نازل من العربية وبيشوف إن حياته مرفهة وسهلة والناس بيحبوه، فبتيجي في دماغه فكرة وهي إنه يصبح طيار ويعيش الحياة دي.
وطبعا لو أصبح طيار فصرف الشيكات وتزويرها هيبقى أسهل بكتير، وهيقدر يجيب الفلوس اللي هو عايزها، لأن البنوك أكيد مش هتشك في طيار، وكمان هم عارفين إن الطيارين مرتباتهم عالية، فمش هيشكوا أبدا في فرانك أباجنيل. وكمان على ما يراجعوا الشيك بقى، والعملية دي بتاخد أيام أصلا، هيكون فرانك أباجنيل سافر أو راح بلد تانية. تالت حاجة بقى، لو أصبح طيار فبكده هيصرف الفلوس اللي جايبها من النصب براحته، ومحدش هيسأله عن الفلوس دي أو إيه مصدرها، وده لأنه طيار. ففكرة إن فرانك أباجنيل يبقى طيار دي ممكن تخليه هو بالذات مليونير. وبعد فترة بيبعت فرانك أباجنيل رسالة لأبوه وبيقول له إنه قرر إنه هيصبح طيار، وبيروح لشركة طيران أمريكية اسمها بنام، وبيمثل إنه عايز يعمل بحث للمدرسة عن مهنة الطيار. وبيقابل طيار في الشركة وبيفضل يسأله أسئلة كتيرة عن مجال الطيران. ولحسن حظ فرانك أباجنيل إن الطيار ده كان معاه رخصة طيران منتهية، فطلب منه فرانك أباجنيل إنه ياخد الرخصة دي عشان يحطها في البحث بتاعه. فبيوافق الطيار وبيديله الرخصة، ودي أكتر حاجة هتساعد فرانك أباجنيل إنه يبقى طيار، لأنه ممكن يعمل نسخة زيها بالظبط أو يعدل عليها ويخليها رخصة صالحة. وبيسأله كمان عن الحاجة التانية اللي هتخليه طيار 100%، وهي البطاقة الشخصية للطيار من شركة بنام، لكن بيقوله إنه عشان يطلعها لازم يبقى طيار فعلا ومعاه شهادة طيار. وبعد فترة بيقرر فرانك أباجنيل إنه يبدأ خطته، وأول حاجة بيعملها بيكلم شركة طيران وبيقول لهم إنه مساعد طيار وعنده رحلة بعد 3 ساعات، وإن بدلته بعتها للمغسلة عشان تتغسل لكنهم ضيعوها. فبيصدقوه وبيوفروا له بدلة جديدة بدل اللي ضاعت. وبيكون فرانك أباجنيل متوتر جدا وخايف لا يتكشف إنه مش طيار. ولما بيخلص المصمم البدلة بيقوله إن الحساب $164، فبيكون عايز ينصب عليه ويكتب له شيك مزور ويخلص، لكن صاحب المكان بيقوله إنه مش بيقبل شيكات ولا فلوس، وإن تمن البدلة بيتخصم من أول مرتب ليه في الشركة، بس هيحتاج رقم بطاقته الشخصية في الشركة. وطبعا فرانك أباجنيل كان زور البطاقة ورخصة الطيران وجهز كل حاجة، فبيدي الراجل رقم بطاقته واللي بيكون عبارة عن رقم مزور. بعدها بياخد البدلة وبيكون ماشي في الشارع بيها، وكل الناس عمالة بتبصله بصات فخر، والأطفال بيسلموا عليه وفرحانين إنهم شافوه، وبكده يكون حقق اللي كان نفسه فيه وأصبح طيار. وأما بيدخل البنك دلوقتي بلبس الطيار المعاملة بتتغير 180 درجة، بيقعد على كرسي وبيصرفوا له الشيك بدون أي شك أو مراجعة وراه. وكمان بيجي مدير البنك يقابله بنفسه وبيشكره إنه جه البنك وتعامل معاهم، وده كله عشان لابس بدلة الطيار. فبيفهم إنه بكده يقدر يزور الشيكات عادي ويبدأ يصرفهم، وبسبب بدلة الطيار دي محدش هيشك فيه أو هيراجع وراه. وفعلا بيكتب أول شيك مزور وبيحط عليه علامة شركة الطيران وبينزل البنك عشان يصرفه. وبيكون فرانك أباجنيل في قمة التوتر، وبيدخل على موظفة البنك وبيديها الشيك، وعشان بدلة الطيار اللي لابسها وبسبب طريقة كلامه مع الموظفة بيقدر يصرف الشيك. بعدها بيزور شيكات تانية كتير وبيبدأ يصرفها في كل مكان. وبيسافر فرانك أباجنيل أول رحلة ليه كمساعد طيار وهو ما يعرفش أي مصطلحات في الطيران، فده خلاه يواجه مشاكل في الكلام مع الموظفة في المطار ومع المضيفات، وبيفضل يدور على الكرسي اللي المفروض هيقعد عليه وما بيكونش عارف مكانه فين بالظبط، لحد ما بتيجي المضيفة وبتفردهوله عشان يقعد. وقبل الرحلة دي بيبعت فرانك أباجنيل جواب لأبوه وبيقوله إنه تخرج حاليا من المدرسة وأصبح مساعد طيار بدون ما يدرس حتى في الكلية، وإنه مسافر أول رحلة ليه دلوقتي. وبينزل من الطيارة، وبعد فترة بيروح البنك بلبس الطيار برضه، وبيدخل على موظفة معينة هو شايف إنه هيقدر يقنعها بكلامه، وبيقول لها إنه طيار في شركة بنام وإنه عايز يصرف الشيك ده ويعزمها على العشاء. وبيقدر يسحبها في الكلام وبيخليها تعرفه معلومات مهمة عن الشيكات وعن مكنة الميكر اللي بيكتبوا بيها على الشيكات. وبيروح لمزاد المكنة دي كانت معروضة فيه وبيقدر إنه يشتريها.
ودي هتساعده جدا في عمليات التزوير. في الوقت ده بقى بتبدأ البنوك اللي صرف فيها فرانك أباجنيل الشيكات تكتشف إن دي شيكات مزورة، فبيبدأوا يبلغوا ال FBI على طول، وبتبدأ ال FBI يجيلها بلاغات كتيرة من النوع ده، فبيفهموا إن في نصاب هو اللي بيعمل كده، فبيعينوا محقق فيدرالي اسمه كارل هنريتي في قضية فرانك أباجنيل، وبيشرح لفريقه عن اللي الشخص النصاب ده بيعمله، وبيقول لهم إنه بيصرف الشيك في البنك بسهولة، وده بسبب مكنة الميكر اللي بيعدل بيها على الشيك. وفي الوقت ده كانت البنوك عشان تتأكد من الشيك محتاجة أسبوعين على الأقل، فكان بيقدر النصاب ده إنه يصرف أكتر من شيك من بنك واحد أو من مدينة واحدة، فكانت خسارتهم كبيرة. وبيبان على المحقق كارل هنريتي ده إنه عبقري جدا، وبيبان عليه إنه مهتم بقضية النصاب ده واللي هو فرانك أباجنيل. وبيقابل فرانك أباجنيل أبوه وبيقعدوا مع بعض وبيتكلموا، وبيقول له فرانك إنه جاب له عربية هدية مكان اللي باعها من فترة بسبب الضرايب، وبيحتفلوا مع بعض بالعربية. بعدها بيفتكر والد فرانك أباجنيل زوجته وبيفضل يعيط، وبيفتكر فرانك أباجنيل لما كانوا بينفصلوا وبيكون حزين هو كمان. وفي الناحية التانية بيكون المحقق كارل هنريتي بدأ يتحرك ويجمع الأدلة عشان يعرف مين هو النصاب ده، وبيفضل فترة يمشي ورا البلاغات اللي جاتله من البنوك لحد ما بيقدر يعرف إن النصاب موجود في مكان معين، وبيكون المكان ده هو فندق قاعد فيه فرانك أباجنيل. ولما بيروح المحقق كارل هنريتي الفندق ويسأل صاحب الفندق شوية أسئلة بيقدر يعرف إن النصاب اللي بيدور عليه موجود في الفندق حاليا، وإنه خلاص كده هيطلع يجيبه من الأوضة بتاعته رقم 201 وهيقبض عليه ويحقق معاه والموضوع خلص خلاص. لكن أكيد مش هيتم القبض على فرانك أباجنيل بالسهولة دي ومن الأول كده. وفعلا بيكون فرانك أباجنيل موجود في الفندق في الوقت ده، وكان بيجيب حاجات وطالع غرفته، فبيقابل وهو طالع 2 أصدقائه في الفندق وبيسلم عليهم، وكان واحد منهم أعمى والتاني ماسك إيده وبيوصله لمكان. وفي نفس الوقت بيتحرك المحقق بسرعة عشان يقبض على فرانك أباجنيل، وبيروح الغرفة رقم 201 وبيدخل الغرفة وبيكون رافع مسدسه ومستني فرانك أباجنيل يخرج من الحمام عشان يقبض عليه. فبيخرج فرانك أباجنيل وبيعمل حركة ذكية جدا، بيقول للمحقق إن هو أصلا محقق واسمه باري ألين، وإنه شغال في الاستخبارات الأمريكية، وبيقول له إنه بقاله فترة بيجمع الأدلة وإنه قدر يوصل للنصاب ده قبل ال FBI وخلاص قبض عليه. وبيفتح الشباك وبيلاقي أصدقائه الاتنين لسه بيركبوا العربية، فبيقول للمحقق أهو ده شريكي وقبضنا خلاص على فرانك أباجنيل، وبينده لصديقه اللي بيشوف وبيتكلم معاه. وبكده بيصدق المحقق الحقيقي اللي شغال في الاف بي اي ان ده فعلا محقق من الاستخبارات الامريكيه، وهو في الحقيقه ده فرانك اباجنيل اللي بيدور عليه وعايز يوصل له. وبيكمل فرانك اباجنيل كلامه وبيطلب منه انه يخليه هنا لحد ما ينزل الادله دي للعربيه عشان محدش يدخل مسرح الجريمه. وبيسمع المحقق كلامه وبيقول له تمام انا مستنيه، وبيكون نازل خلاص وهيهرب، لكن بيوقفه المحقق تاني وبيقول له انه نسي المحفظه بتاعته معاه، فبيقول له فرانك أباجنيل خلاص خليها معاك لحد ما ارجع تاني انا واثق فيك. وبيقعد المحقق يستناه قد كده، ولما بيفتح محفظته اللي سابها معاه بيلاقيها كلها كروت وورق ألعاب، ولما بيبص من الشباك بيشوف فرانك أباجنيل بيهرب، وبيعرف إن ده هو فرانك أباجنيل النصاب اللي بيدور عليه مش محقق من الاستخبارات الأمريكية. وبتعدي الأيام وبتنتشر قصة فرانك أباجنيل في الصحف والمقالات، وبيقولوا إن في شخص بيمثل إنه مساعد طيار وبيلف العالم كله وبيصرف شيكات مزورة، وبيكون مطلوب القبض عليه. وبنيجي لليلة رأس السنة وبتكون كل الناس أجازة اليوم ده، لكن المحقق كارل هنريتي بيكون شغال وبيحاول يجمع الأدلة عشان يوصل لفرانك أباجنيل في أسرع وقت. وهو قاعد كده بتجيله مكالمة، والمفاجأة بقى إن المكالمة دي من فرانك أباجنيل، واللي بيتأسف له عشان هو ضحك وكذب عليه لما قال له إنه من الاستخبارات الأمريكية، وكمان بيقول له على المكان اللي هو فيه دلوقتي ورقم الغرفة اللي هو فيها واللي هو 3113، وكمان بيعرفوا المكان اللي هيسافروا في رحلته الجاية. لكن المحقق كارل هنريتي ما بيصدقوش، وبيوعده إنه قرب منه خلاص وإنه هيقبض عليه قريب وهيدخل السجن.
وأول ما بيسمع فرانك أباجنيل الكلام ده بيخاف جدا وبيتوتر، وبيفضل المحقق كارل هنريتي يستفزه ويضايقه بالكلام لحد ما بيقفل فرانك أباجنيل في وشه، وبيكون المحقق فرحان جدا وواثق إنه هيوصل له وهيقبض عليه. وبيخرج فرانك أباجنيل من الغرفة وبيظهر إن كلامه كان صح، وإنه كان في المكان اللي قال عليه فعلا، وكان في الغرفة 3113 زي ما قال. وبتعدي الأيام وبيكون المحقق كارل هنريتي قاعد في مرة في مطعم وبيحاول برضه يجمع أي معلومات عشان يوصل لفرانك أباجنيل، فبيجي شخص من وراه وبيلاقيه كاتب باري ألين ومعلم على الاسم ده كذا مرة، وباري ألين ده هو الاسم اللي قاله فرانك أباجنيل في الفندق لما كان المحقق هيقبض عليه خلاص، وقال له أنا شغال في الاستخبارات الأمريكية واسمي باري ألين. فالمحقق كان بيحاول يوصل لأي معلومة من الاسم ده، فلما بيجي الشخص ده بيقول له إن هو كمان بيحب شخصية باري ألين ومهتم بيها، فبيسأله المحقق مين هو باري ألين أصلا، فبيقول له باري ألين ده هو ذا فلاش. فلما بيفهم كارل هنريتي إن الاسم ده اسم بطل خارق وشخصية بيهتم بيها الأطفال، بيعرف على طول إن النصاب اللي بيدور عليه ده مش شخص كبير في السن، وإنه طفل أو مراهق، ودي بتكون معلومة مهمة جدا لأنه بكده هيصغر دايرة البحث بتاعته. وبيخرج بسرعة وبيكلم المساعد بتاعه وبيقول له على المعلومات دي، وبيقول له إنه يزود البحث أكتر في مدينة نيويورك، وده لأنه لما كان بيكلم فرانك أباجنيل في التليفون كان بيتكلم عن فريق نيويورك يانكيز، وده فريق بيسبول في مدينة نيويورك، فكده قدر يصغر دايرة البحث جدا. وبيبقى وصوله لفرانك أباجنيل والقبض عليه خلاص قريب، وبعد شهور وشهور من التحقيق وجمع الأدلة بيقدر يوصل كارل هنريتي لمنزل أم فرانك أباجنيل، لكن دلوقتي هي منفصلة عن أبوه واتجوزت من شخص تاني وما تعرفش أي حاجة عن ابنها فرانك أباجنيل. وبيفضل المحقق يتكلم معاها وبيقول لها إنهم بيدوروا على مراهق اسمه فرانك أباجنيل زور شيك باسمه من فترة طويلة جدا، وإنهم اكتشفوا إنه لحد دلوقتي بيزور شيكات لكن بأسماء تانية، فبتخاف والدته عليه جدا. ولما بيسألها المحقق كارل هنريتي عن صورة لفرانك أباجنيل بتوري له صورة ليه لما كان في المدرسة، فبيعرف المحقق كارل هنريتي وبيتأكد إن باري ألين اللي شافه في الفندق ده هو فرانك أباجنيل، وإن فرانك أباجنيل اللي بيدور عليه ده طلع فعلا طفل وعنده 17 سنة. وبيخرجوا من البيت وبتعرف أم فرانك أباجنيل إن ابنها مطلوب القبض عليه وإنه مزور شيكات ب1,300,000 دولار، فبتتصدم جدا ومش بتصدق. بعدها بنروح لفرانك أباجنيل اللي بيكون هربان من الاف بي اي وعايش في ولاية جورجيا. في الوقت ده بدأ فرانك أباجنيل يزهق من وظيفة الطيار دي لأنه سافر بلاد كتير وعمل فلوس أكتر، وكمان البنوك بدأت تعرف موضوع الطيار ده، فبيبدأ يفكر بقى إزاي هيغير وظيفته دي. وبيقرر فرانك أباجنيل إنه هيبقى دكتور، وفعلا بيروح المستشفى عشان يفهم الدنيا ويبدأ خطته. وهناك بيقابل ممرضة لسه جديدة في المستشفى اسمها بريندا، وكانت بتعيط بسبب إنها غلطت غلطة كبيرة والدكتور المسؤول كان هيمشيها، فبيستعمل فرانك أباجنيل مهارته وذكائه معاها وبيطمنها وبيهديها. بعدين بيقول لها إنه دكتور واسمه فرانك كونرز، وإنه جاي بيسأل عن شغل في المستشفى دي. وفعلا بعد فترة بيزور شهادة تخرج من كلية الطب وشهادات تفوق وشهادات خبرة، وبيقدم في المستشفى عشان يصبح دكتور. وبيبعت فرانك أباجنيل رسالة لأبوه برضه وبيقول له إنه شغال دكتور حاليا. وما بيقابل مدير المستشفى ما بيكونش فيه وظيفة محتاجينها غير دكتور مشرف طوارئ بعد نص الليل، فبيضطر يوافق فرانك أباجنيل على الشغل في الطوارئ وفي شيفت بالليل. وبيقول لمدير المستشفى إنه في كل مستشفى اشتغل فيها كان بيختار الممرضة المساعدة بتاعته بنفسه، وبيختار فرانك أباجنيل بريندا ممرضة مساعدة ليه. وبيفضل فرانك أباجنيل يتفرج على فيديوهات وأفلام بتخص مجال الطب عشان يعرف معلومات عن الطب ويبان قدام الناس إنه دكتور فعلا. ومع مرور الوقت بيبدأ فرانك أباجنيل يعجب بالممرضة المساعدة بتاعته بريندا وهي كمان تعجب بيه. وبتكون دي لقطة مهمة جدا في الفيلم لأن بريندا دي هتساعد الاف بي اي بعد كده في القبض على فرانك أباجنيل، وكمان هيصبح فرانك أباجنيل محامي بسبب والدها. فهنشوف كل الأحداث دي وهنعرف إزاي فرانك أباجنيل هيتقبض عليه في الآخر وهنعرف كل حاجة، لكن في الفيديو اللي جاي. وبس كده، لو عجبك الفيديو ده ما تنساش تعمل لايك واشتراك في القناة عشان تشوف الفيديو اللي جاي وتكملة القصة وتشوف الأفلام